السلام عليكم وليدات الباك، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير، تكونوا في صحه جيده وديما طوب وما كاين غير البلباله. على بركه الله اخويا، الدرس ديالنا اليوم اللي هو حساب التكامل. حساب التكامل. الناس ديال اوروبا اخويا سميتو كالكيل دانتيغرال. كالكيل دانتيغرال. كدي اخويا، سير على الله على بركة الله. غنبداو الدرس ديالنا، وكيف العادة الدرس كنقسموه لأسئلة: سؤال رقم 1، رقم 2، رقم 3، رقم 4، وغادا ودي الزعواشر. غنشوفوا الأسئلة اللي كيطرحوا عليا بزاف في الامتحان الوطني في هذا الدرس هذا، متفقين؟ في الامتحان الوطني في هذا الدرس هذا. سير اخويا، هاد الحصة دي ان شاء الله غنخصصها للسؤال رقم 1 والسؤال رقم 2. السؤال رقم 1 اخويا كيقول لي بين ان اف اصليه اف صغيره. متفقين؟ انا غادي نجي وغنديطاي معاك داكشي دقه دقه. السؤال رقم 2 اخويا كيقول لك استنتج التكامل. متفقين؟ استنتج قيمه التكامل. فوالا، زيد اخويا بشويه عليا، دقه عليا. بالنسبه لهاد الحصه غتكون الناس ديال العرب والناس ديال اوروبا حتى هما غيستافدوا، وغادي بشويه علينا. سير على الله. السؤال رقم 1، الناس ديال العرب اش كيسولوا؟ اش كيقول لي؟ كيقول لي بين ان اف كبيره هي الداله الاصليه، للداله اف صغيره على واحد المجال اي. متفقين؟ على واحد المجال اي. فوالا، يقول لك بين ان اف هي الداله الاصليه للداله اف على اف كبيره كيعطيني اف صغيره. فوالا، اجي معايا اخويا الناس ديال اوروبا. الناس ديال اوروبا اخويا كيقول لك مونطري كو ياك مونطري كو اخويا اف ايتين فونكسيون primitive. Voilà, est une fonction primitive de la fonction خويا f صغيرة sur l'intervalle i. مزيان. دابا شفنا الصيغه ديال السؤال رقم 1. دابا خاصني كيفاش ندير حتى نجاوب عليه. بعدا اخويا اول حاجه شنو بغى يوصل ليا؟ علاش بغى يقلقلني؟ علاش بغى يسولني؟ بعدا قال لي بين ان اف هي الداله الاصليه للداله اف على اي. فوالا، اجي معايا اخويا نشرح لك واحد النويطه دغيا. عندي اخويا اف، شنو هي المشتقه ديالها؟ هي اف بريم. وشنو هي المشتقه الثانيه ديالها؟ هي اف سكوند. بحال ما هكاك من اف عندي المشتقه ديال اف بريم اف سكوند حتى الاصليه قريناهم هادو. حتى دابا اف عندها واحد الداله قبل من اف كانت اصليه هي اف كبيره. متفقين؟ هاد اف هي اللي شديتها درت لها المشتقه الاولى عطاتني اف صغيره، وشديتها درت لها المشتقه الثانيه عطاتني اف بريم، شديتها يعني غادي كنشق بحال ما هكا. يعني اف هذه كتسمى الاصليه، هذه كتسمى المشتقه، واف دابا هذه كتسمى الاصليه ديال هذه، وهذه كتسمى المشتقه ديال هذه هي اللي بغيت نوريك انا. مزيان؟ يعني الساط باش نبين لي ان هاد اف هذه اصليه ديال هذه، اش خاصني نبين ليه؟ خاصني نشد هادي ندير لها البريم ونطيح في هادي، يعني نبين ليه بان هادي هي المشتقه ديال، يا اما نبين ليه هادي اصليه ديال هادي ولا هادي مشتقه هادي. مزيان. سير معايا اخويا دوكا بشويه عليك. غادي نمشي دابا اخويا كيفاش غندير نبين ليه؟ خاصني نبين المشتقه ديال هادي هي هادي. قبل ما كنبين المشتقه اش خاصني ضروري ندير؟ ناخذ شي لون اخر، ناخذ لون اخر. فوالا، ناخذ زرق. اش خاصني ضروري ندير ليه قبل ما كندير مشتقه؟ ضروري كنقول لي لدينا اش اف قابله، للاشتقاق على اي. يعني لدينا الداله اف خاصها تكون قابله للاشتقاق على اي. متفقين؟ وضروري كندير ليه التعليل
التعليل. علاش التعليل؟ يا اما تكون عباره عن مجموع دالة قابله للاشتقاق، ولا عباره عن جداء دالة قابله للاشتقاق، ولا خارج، ولا مركب دالتين، او لا شلاضه جداء ومركب، او لا مجموع دالتين، مجموع وجداء دالتين قابلتين للاشتقاق، او لا. المهم راه الخبار في راسك مزيان. الناس ديال اوروبا اش غتقول لي اخويا؟ غتقول لي اون متفقين اون اف ايتين فونكسيون متفقين، يعني لدينا اف قابله لدينا اف الداله القابله للاشتقاق. كيفاش غنقول لها؟ غنقول لها اف ايتين فونكسيون ديريفابل هكاك. ديريفابل كتعني لي اخويا هي قابله للاشتقاق متفقين سور واحد لانترفال اللي هو اي. فوالا هذه غير جمله كنكتب عليه، وضروري خاصني الله يرضي عليك قلنا التعليل اكسبليكاسيون، يعني ضروري خاصني التعليل اخويا. مزيان الصاد. سير معايا اخويا دابا ملي كندير ليه هاد الجمله هادي، دابا كنجي نيشان وكنخدم ليه المشتقه ديالي. قلت لي نيشان دابا وكنخدم ليه المشتقه ديالي. كنجي اش كنقول ليه؟ لكل اكس ينتمي لهداك لانترفال اي اش عندي؟ كناخد اف كبيره كندير لها البريم دو اكس تساوي، وكنبقى غادي تساوي اف صغيره دو اكس. مزيان. خاصني في الاخر نلقى هي اف صغيره. ملي كنلقى هي اف صغيره اش كنقول ليه؟ كنقول ليه اخويا راه الصحه والسلامه وطول العمر وصافي راه سالينا الله يجعل شي بركه. كنجي كنقول ليه اخويا اذا اف كبيره هي الداله الاصليه، حيت لقيت بان هذه هي المشتقه ديال هذه هي الاصليه ديال هذه. اذا اف كبيره هي الداله الاصليه للداله اف على اي. الناس ديال اوروبا اش كنقول لها اخويا؟ دو متفقين ياك اف ايتين اخويا ايتين فونكسيون بريميتيف فونكسيون، يعني كنعاود نكتب ليه غير هاد العيبه هادي ايتين فونكسيون بريميتيف ياك ايتين فونكسيون بريميتيف ياك دو لا فونكسيون اف متفقين دو لا فونكسيون اف سور لانترفال اي. نعاود معاك اخويا. ملي كيعطيني كيقول لي بين ان اف هي الداله الاصليه للداله اف على اي، خاصني نشد هذه ندير لها المشتقه ونطيح في هذه. قبل ما كندير لها هذه المشتقه خاصني ضروري نقول لدينا اف قابله للاشتقاق على هذا الانترفال اللي كيعطيني اللي هو اي. فاش كنلقى المهم هي راه قابله للاشتقاق، بما انه قال لك بين ان مونطري كو، يعني طارت معزه نزلت معزه غادي تكون عباره عن داله اصليه. متفقين اخويا. كنجي كنكتب ليه قابله للاشتقاق، كندير ليه المشتقه، وخاصني نلقاها هي هاد اف صغيره. متفقين هي هادي. الا عطاني اش كبيره كيعطيني اش صغيره. متفقين. في الاخر ملي كنلقاها هي كنقول اذا اف هي الداله الاصليه للداله اف صغيره على اي. مزيان. ندوز معايا اخويا الامثله. انا دابا غادي نكتب لك امثله ونخرجهم. يلا اخويا من بعد ما كتبنا المثال رقم واحد، قال لي يا اخويا السؤال رقم واحد بين ان اف اكس يعني اف دو اكس كتساوي اكس ناقص واحد عامل اكسبونسيال اكس. هذه اف جوج نقاط اكس سام راه هي هذه يا اخويا، راه بحال كتبت لك اف كبيره دو اكس تساوي هذه كامله، راه بحال كتبت لك هذه، وهذه يا خويا هي لا فونكسيون ديالي. قال لك هي الداله الاصليه للداله اف صغيره يعني اف دو اكس صغيره تساوي اكس اكسبونسيال اكس على ار. الا بغى يسولني فرونسي اش غيقول لي؟ مونطري كو اف، يعني مونطري كو بين ان مونطري كو اف ياك عطاني هذه ياك يقول لي ايتين فونكسيون بريميتيف دو لا فونكسيون هاد العيبه هادي صغيره اف صغيره سور لانترفال ار، يعني هذا المجال ار. فوالا كيفاش غندير اخويا حتى نجاوب الطريقه ديال الجواب؟ هاي حطيت لك المنهجيه، راه ديال المنهجيه ديال الجواب غادي تبقى غير تعاود فيها. متفقين؟ اش غادي تقول لي اخويا؟ ها هو الجواب هنايا، هذا الجواب ياك، ها هو الجواب. غادي تجي اخويا في الجواب غتقول لي اول حاجه لدينا متفقين اف ياك قابله للاشتقاق
الاشتقاق على اغ. التعليل لأنها عبارة عن شنو هذا؟ شنو ضرب جداء دالتين قابلتين للاشتقاق على ار. متفقين؟ يعني حيتاش جداء عبارة عن جداء، يعني عبارة عن برودوي ياك ديال دالتين دو فونكسيون قابلتين للاشتقاق. مزيان على ار. مزيان اخويا. بالنسبه للفرنسي راه هي اخويا سداش مدام، يعني تقول لي اون اف ايش ان فونكسيون ديغيفابل سيغ اي. مزيان وغدير لي التعليل لانها عباره عن هذيك بلا بلا بولوجي. غنشوفها ان شاء الله في لي زيكزيرسيس الاخرين، يعني في تمارين كدا هذه الطبطب باش يبقى الفيديو شويه خفيف ظريف. سير على الله. ثاني حاجه اش غنقول ليه؟ غادي نجي اخويا غنقول ليه لكل اكس ينتمي لار. لكل اكس ينتمي لار. اش غنشد اخويا اف غندير لها البريم، يعني هي اللي قالتها لي. متفقين؟ الطريقه هي اللي قالتها لي الوصفه هاكا تساوي. غنبقى كنحسب في الاخر اش خاصني نلقاها هاد الصغيره هادي، نبدا من هادي وفي الاخر نلقى هاد الصغيره هادي. سير معايا اخويا اكس ناقص واحد اكسبونونسيال دو اكس كامله غندير لها بريم. البريم عندي الضرب اخويا، يعني شنو هو تذكير؟ هاهي تذكير اخويا ها هو، يعني اي فوا في بريم اش كتساوي ليا؟ اي فوا في زائد اي فوا في جوج مرات، بريم في الاولى وبريم في الاخر، يعني هذا تذكير. متفقين؟ حتى انا هنايا غادي نطبق هاي تساوي اش كتساوي ليا اخويا؟ عندي هذه هي اي وهذه هي في، يعني اي فوا في. متفقين؟ و اي فوا في غنعاودها جوج مرات. شنو عندي هنا؟ هي اكس ناقص واحد بيناتهم زائد بريم في الاول وبريم في الاخر تساوي اكس ناقص واحد بريم غتفرق عليهم البريم غتولي اكس بريم ناقص واحد بريم في اكسبونونسيال اكس زائد اكس ناقص واحد ما عندها لا بريم لا والو، هي اكسبونونسيال اكس بريم هي اكسبونونسيال اكس نفسها. اكسبونونسيال اكس بريم هي اكسبونونسيال اكس تساوي شنو هي اكس بريم؟ هي واحد ناقص واحد بريم شحال؟ زيرو. واحد ناقص زيرو هي واحد. واحد في اكسبونونسيال اكس هي اكسبونونسيال اكس. عاود هادشي باني ما فهمتش. اكس بريم هي واحد. اكس بريم هي واحد. واحد بريم هي زيرو. واحد ناقص زيرو واحد. واحد في اكسبونونسيال اكس هي اكسبونونسيال اكس زائد اخويا غادي ننشر هذا في هذا وهذا في هذا. اكسبونونسيال اكس في اكس هي اكس اكسبونونسيال اكس نشر ديال 87 هذا في هذا. اكس في اكسبونونسيال اكس هي ناقص واحد في اكسبونونسيال اكس هي ناقص اكسبونونسيال اكس تساوي هذا يمشي مع هذا حيت عددان متقابلان. اكسبونونسيال اكس اكسبونونسيال اكس هنا اشاره موجبه هنا اشاره سالبه. فوالا اش غيبقى لي اخويا؟ اكس اكسبونونسيال اكس شنو هو اشارته؟ هي موجبه يعني اكس اكسبونونسيال اكس. جري لي مع هذا الله يرضي عليك واش ماشي هو هذا هو. اذا شنو هو اف صغيره تساوي اف دو اكس صغيره. مزيان اخويا. اش غنقول لي في الاخر؟ اذا اف هي الداله الاصليه للداله اف على ار حيت اي هنايا عندي هي ار سداش مدام. اذا اف هي الداله الاصليه للداله اف على ار. متفقين؟ تقول لي اخويا يعني اذا يعني دونك اف ايش ان فونكسيون بريميتيف دو اف سيغ ار. متفقين اخويا. ندوزو لا كيسيون نيميرو 2 يعني السؤال رقم الثاني. سؤال رقم 2. دابا بطل ندوزو للسؤال رقم 2 يعني السؤال رقم 2 اخويا كيجي مباشره من بعد السؤال رقم 1. السؤال رقم 2 اخويا يا اما يقدر يقول لك بين ان. متفقين؟ بين ان او لا يقول لك احسب قيمه التكامل ولا احسب التكامل ياك احسب قيمه التكامل ولا احسب التكامل او لا يقول لك استنتج. متفقين؟ استنتج التكامل. المهم كيعطيني واحد تكامل. متفقين؟ واحد اخويا الانتغرال مناش كيعطيني مثلا من الفا حتى البيتا ديالاش كيعطيني اخويا ديال اف صغيره دو اكس دي دو اكس. ضروري هذا هو الرمز ديال التكامل دي دو اكس. متفقين؟ هذا وهذا ضروري هذا وهذا. والوسط كتكون عندي واحد العباره واحد الداله. دابا هنا في هذه الحاله كيعطيني هاد الداله هاد.
متفقين. بالنسبه يا اما يقول لك مونطخي كو اخويا، ولا يقول لك كالكيلي لانتيغرال، او اللي يقول لك ديدوير. المهم بحال اللي باين راه واضح. متفقين. اجي معايا اخويا كيفاش غندير تنخدم ليه هذا. شو معايا الجواب اخويا كيدير. غنجي غادي ناخذ الانتيغرال من الفا مثلا حتى البيتا ديال اف دو اكس دي دو اكس. متفقين. تساوي هذا وهذا من اف دو اكس بعدا. شنو هو التكامل ديال اف دو اكس؟ يعني خاصني نعرف الاصليه ديال اف دو اكس، والاصليه ديال اف دو اكس صغيره قلناها قبيله، قلنا لدينا اف كبيره هي اصليه اف صغيره على واحد المجال اي. متفقين. على واحد المجال اي يعني اش كيساوي ليه؟ يعني اف صغيره الاصليه ديالها هي اف كبيره دو اكس. متفقين. وفي بلاصه اخويا هاد الرمز هذا ودي دو اكس كندير معقوفتين، يعني كندير الاصليه ديال اف دو اكس كنديرها داخل معقوفتين منين؟ من الفا حتى البيتا. واش كملت؟ لا مازال، خاصني مازال نزيد نحسب. كيفاش كندير؟ حتى كنحسب كنعوض اكس ببيتا وكنعوض اكس بالفا. شكون الاولى شكون الثانيه؟ الله يرحم باك ملي كتكون مثلا الدريات ولا هادو ولا كذا، ملي كيكونوا باغيين يسيقوا الدروج واش كيبداوها من الفوق لتحت ولا من التحت للفوق؟ ضروري باش الماء يهبط كيبداو من الفوق لتحت. حتى دابا حنايا غنبداو نعوضوا من الفوق، يعني اف في بلاصه اكس باش نعوضها بالفوقانيه بيتا. متفقين. ناقص اف ديال الفا. زكا الشيباني درتي ناقص وما درتيش الزائد. علاش؟ ديما اخويا كدير ناقص. متفقين. ديما كتعوض بالفوقاني ناقص تعوض بالتحتاني. مفهوم؟ يعني هادي صافي سالات الحفله. مزيان. مثال اخويا، عطيني مثال اخويا. غادي نعطيك مثال تابع لهذا نيش اللي كنت عطيتك. اخويا السؤال رقم 2 ماشي باش يبقى يبان لك كل شيء. السؤال رقم 2 اخويا غادي يقول لي مثلا هنايا في هذه الحاله هذه غايقول لي بين ان شنو؟ بين ان اخويا الانتيغرال ديالاش؟ الانتيغرال اخويا من 0 ل 1 ديال اكس اكسبونونسيال اكس دي دو اكس كيساوي ليا 1. يعني بالنسبه للناس ديال اوروبا راه غايقول لك مونطخي كو. مزيان اخويا. سير معايا بطل بشويه لك دقه لك وحنا غاديين وبشوين علينا نبداو على بركه الله. هذا هو السؤال. مزيان. سير اخويا نكمل هنا. حط هذا حدايا ونكمل هنا. كيفاش غندير اخويا تنجاوب ليه؟ غنقول ليه اخويا الانتيغرال من شالاش من 0 حتى ل 1 ديالاش ديال اكس اكسبونونسيال اكس دي دو اكس تساوي اش قلنا؟ هادي خاصني نعرف الاصليه ديالها، هي اللي نحطها داخل معقوفتين. اجي هادي اخويا ماشي هي هادي، هي اولا بلاش غادي نمشي حتى لتما اخويا، اولا هي هادي ياك. وهادي شنو هي الداله الاصليه ديالها؟ شو بين ان قال لي اف هي الداله الاصليه لاف صغيره، يعني هذه هي اف صغيره والاصليه ديال اف صغيره هي اف كبيره. هاي مزيان. يعني هذه هي الاصليه ديال هذه، يعني غنجي غندير معقوفتين. متفقين. يعني في بلاصه الانتيغرال ودي اكس غندير معقوفتين، وفي هذه شنو هي الاصليه ديالها؟ هي اكس ناقص 1 اكسبونونسيال دو اكس من شالاش من 0 حتى ل 1 تساوي السياق اخويا قلنا غنهبطوها من الفوق ياك. يعني غادي نجي غنعوض بواحد ناقص 1 اكسبونونسيال ديال 1 اكس نعوضها بواحد وغادي نعوضها بواحد ناقص دابا غنعوض بزيرو 0 ناقص 1 اكسبونونسيال ديال 0. متفقين. تساوي 1 ناقص 1 0 في اكسبونونسيال 0 في اي حاجه 0 ناقص 0 ناقص 1 هي ناقص 1 ياك. هي اكسبونونسيال ديال 0 هي 1 تساوي غنجي 0 غيطلع يتشلل غتبقى ليا ناقص مع ناقص هي زائد، يعني 1 يعني زائد 1 في 1 هي 1 اخويا. وهنا بينت لي هذاك الشيء اللي باغيين. متفقين. اش غادي نقول لها اخويا؟ اذا الانتيغرال من 0 ل 1 اكس اكسبونونسيال اكس دي دو اكس سوات ليا في الاخر 1.
حتى لهنا اخويا غادي نقول لك كملت اخويا السؤال رقم 1 والسؤال رقم 2. دابا خاصك تمارين الله يرضي عليك. المهم قوي من قوة التمارين وتبارك الله عليكم، وكنتمنى لكم التوفيق. وما تنساش اخويا بارطاجي هاد لا فيديو هذا مع كاع عشرانك، كاع اللي كتعرف بالبلهالي يا اخويا، وشعارنا راه ما كاين غير البلباله. وتبارك الله عليكم اخويا، وكنتمنى لكم التوفيق. تشاو تهلاو، نتلاقاو في الجزء الثاني وفي الفيديو رقم 2 الخاص بالتكامل.